السلام عليكم. في اطار دوك الافاق ديال البيولوجيا اتسيتيرا، كيف تشوفوا هذا هو الافيشاج ديال الكونكور ديال ليزا ديال السيكل دانجينيور ايزا ديال مراكش. فوالا اللي نهضروا فيه على الفيديو نركزوا عليه هما دوك لي زيليمون ديال لي زيليمون اللي خاصك باش تقدر دوز هذا الكونكور هذا. منهم الاعوام ولا شنو خاصك باش تقبل. تاني حاجة لي زيبروف فين غادي دوز، واخر حاجة هما الانسكريبسيون كيفاش تقدروا ديروا الانسكريبسيون. دونك هاد الفيديو درتو غير حيت دي فوا ما تلقاوش لي كونكور، حيت دابا تي افيشيو داك الكونكور ابخي داك لو ليان ما تيبقاش خدام. هذا غير تيليشارجيتو في العام ديالي. فوالا ها هو هذا. دونك نبداو. برومييرمون الا بغيتي تدفع لهاد الكونكور هذا خاصك يكون عندك سوا دوست ولا دوك، يعني دوست في البي سي جي ولا دوك في اس في ولا اس في اي من الفاكولتي دو سيونس. فوالا. ولا يكون عندك واحد ليسونس سبيسياليتي بيولوجي كيما بغا يكون، المهم يكون بيولوجي. تاني حاجه اللي هي مهمه بزاف هو الناس اللي تيسولوا على الا كان عندهم 3 زون دوست واش يقدروا يدوزوا ولا 4 سنين ولا 5 سنين في الدوست اتسيتيرا. اللي تيهم هنا بزاف هو انه هو هذا، يعني هنا ما مانديكينش شحال ديال لي زاني اللي خاصك. اللي مانديكين هو انه خاص الاس 1 زائد الاس 2 زائد الاس 3 ديالك تقسمهم على 3 يكون فيهم تيساويو 12، يعني المعدل اللي خاص يكون تيساوي 12. جيب الدوز فين ما بغيتي 3 سنين 4 سنين ما تيهمهمش هما، المهم هو المعدل انه يساوي يكون ايغال سوبيريور او ايغال ا 12. فوالا. تاني حاجه هي لي زيبروف فين تدوزو في البيوشيمي وميكروبيولوجي. بيوشيمي فيها اونزيمو ميتابوليك ستركتورال، يعني بيوشيمي جينيرال هكا، وميكروبيولوجي جينيرال حتى هي. بالنسبه للشيمي لوبتيك، المهم داك المقرر اللي قريتو راه ماغاديش نعطيكم شي حاجه اللي نتوما ما قريتوهاش. في الفيزيك قرينا الكتريسيتي، الكتريسيتي و لوبتيك ميكانيك د فلويد اتسيتيرا، يعني ما ماديكينش اكزاكتومون. الا كان شي كونكورات قدام نبوستيهم ان شاء الله. وديال شيمي اورغانيك، رياكتيفيتي شيميك، شيمي مينيرال اتسيتيرا، يعني كاع دوك الشيميات اللي قرينا. و انفورماتيك باز دو دوني جو بونس هي اللي قرينا حنا عندنا في طنجة. دونك هادي تاني حاجه. ثالث حاجه هو كيفاش دوز الكونكور. باش دوز الكونكور برومييرمون خاصك تعمر واحد الفورمولير اللي هي هادي. ابخي ما تعمرها غادي يصيفط لك واحد الايميل دو كونفيرماسيون. هذاك الايميل دو كونفيرماسيون غادي تصورو ولا غادي تسكانيه ولا غادي تصور ليكرون، تكابتوري ليكرون وتخليه عندك. علاش؟ حيت تحتاجو في هذا البي دي اف هذا، حيت هما تصيفط لهم واحد البي دي اف هذا الايميل هذا. البي دي اف تيكون فيه برومييرمون الغولفي دو نوت والباكالوريا ريكتو فيرسو ولا كارت، وخلاص هذاك الكوبي اللي قلنا تتسكانيهم كاملين وديرهم في بي دي اف اللي ما خاصش يفوت 5 ديال الميغات. انا عندي ديجا درت واحد الفيديو هنايا كيفاش تسكاني الوراق ديالك، تصايبهم في بي دي اف بلا ما تمشي عند مول السيبر، بلا ما تحمق راسك. عندك بورطابل تيصور بلوز او موان مزيان، صور بهم بواحد الطريقه. راه افيشي واحد الفيديو هنايا ولا نحطو لكم في البوات دو ديسكريبسيون، وغادي تسكاني لي زاليمون ديالك وتصيفطهم لهذا الايميل هذا. وكيف تتشوفوا الكونكور تطلق تقريبا في شهر 6. وكيف تشوفوا هنا الدات ليميت ديال الانسكريبسيون هو 30 جوان، يعني تيبداو بكري ولافيشاج ديال كلشي. المهم تيبان داكشي بالزربه، يعني غدوزو في 11 باغ اكزومبل، والدات ليميت ديال الانسكريبسيون اون لين هي هادي. وفوالا لي دات ابخي، يعني اون جينيرال في 24 حتى 27 شهر 7 راه تيكونوا الانسكريبسيون ديال كلشي تقريبا. فوالا.
و اب خلاص فاش تبغي دوزو، يعني الا تقبلتو في تسيليكسيونيتو، خاصكم ديو معاكم لتر دو موتيفاسيون، كوبي ديال الايميل كونفيرماسيون، و الفوتوكوبي ديال لي زاتيستاسيون دو ريوسيت، حيت ما غاديش يعطيكم الدوست تتسناو عاد باش يخرج لكم الدوست، تعطيكم سولمون هاد لاتيستاسيون دو ريوسيت اللي خاصكم تجيبوها. وخلاص الرولفي ديال النوت، الا كنتو ليسونس ديال 6 ديال الموديول، الا كنتو ديال دوست 4 ديال الموديول، 4 ديال السيمستر عاودي، فوتوكوبي ديال البكالوريا، وكارت ديدونتيتي ناسيونال. فوالا هذا اون جينيرال واحد ولا من بين لي سيكل اللي مهمين بزاف واللي فريمون معروفه الجامعه ديال القضائيات، شي حاجه طوب. و فوالا هادو هما لي كونديسيون باش تلتحقوا بهذا السيكل هذا. الله يسهل الامور، واللي عنده شي بونسيون راه غادي يدخل ان شاء الله، علاش لا. المهم هو بنادم يخدم مزيان الكونكور، كون عنده شي ديال لي باجاج باش يسلك راسو في لوغال، وما يكون غير الخير ان شاء الله. و بون كوراج.